بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم جميعا. القصيدة بعنوان لن تموت. هذه هي الشام لا من ولا سرف، هذه هي الشام لا من ولا سرف، إن مسها الضر ساد القهر والشظف. تركت فيها نياط القلب ترفدها، والعين تكلأها والشوق واللهف. أمضيت فيها ربيع العمر منتشيا، أصالح النهر حينا ثم نختلف. يغار مني إذا راحت تغازلني، فينثر الماء والنظرات تنخطف. أمتع النفس ألهو في خمائلها، أخبئ الحب عنها ثم أعترف. رضعت منها صنوف الحب في صغري، فكيف يحلو لذي 50 منصرف. إن أدلج الليل في مسراي منسدلا، يا منبع النور منك النور يرتشف. لا زالت الشام ركنا في ضمائرنا، عون الضعيف ومنها ينبع الشرف. كل الذين أقال الله عثرتهم، كل الذين أقال الله عثرتهم، استوطنوا الشام ما تاهوا ولا انصرفوا. كل الجروح أثارت من يبلسمها، إلا جروحك حالت وهي ترتعف. كل الطيور لها حل ومرتحل، إلا طيورك حامت وهي ترتجف. تقاطر الحزن والأرزاء ترمضني، كأنها من صميم الروح تغترف. أسبلت يسرى على جرح يؤرقني، فأسبل الدمع من يمناي ينذرف. لا زارت العين يا فيحاء غفوتها، ما جال بغي بأرض الشام يعتسف. قد غيبوا الطهر عن دنياك أزمنة، وأوهمونا بأن النور منكسف. وأتعبوا الليل في عهر وفي سفه، حتى ظننا بأن البدر منخسف. لم يبق في النفس صبر كي يؤملني، ما عاد ينفع لا عفو ولا أسف. إني كفرت بكل العرب قاطبة، ما عدت أحفل إن ألهاهم الترف. إن نامت الشام تصحو بعد غفوتها، إن نامت الشام تصحو بعد غفوتها، ويجلس الموت إن فرسانها وقفوا. تظل تسمو وللأمجاد عاشقة، وهل يموت بقلب العاشق الشغف؟ سلامتكم.